Assalamu alaikum, this is Asil, the Arabic coach. This video is divided into 3 sections to help you practice Arabic. To get the most out of it, make sure to do the following. You will hear each sentence twice to help you understand it. It's recommended to pause the video after that and try saying the sentence yourself. This video is in normal speaking speed. To help you get used to natural Arabic, it reflects real pronunciation, suits all levels, and improves listening skills. Beginners can slow it to 0.75 in the settings for easier understanding. Turn on the subtitles and select English to view the English captions. Download the free PDF file to study all the questions and sentences with their translations. Want to master Arabic faster? Subscribe to the Arabic Coach now and stay tuned for more. السلام عليكم. وعليكم السلام. هل يمكنني تجربة هذا القميص؟ نعم، غرفة القياس هناك في الزاوية. هل يمكنني تجربة هذا القميص؟ نعم، غرفة القياس هناك في الزاوية. هل عندكم مقاس أكبر؟ نعم، هذا هو المقاس الكبير. تفضلي. هل عندكم مقاس أكبر؟ نعم، هذا هو المقاس الكبير. تفضلي. كم سعر هذه السترة؟ سعرها 50 ديناراً. كم سعر هذه السترة؟ سعرها 50 ديناراً. هل يوجد لون آخر من هذا البنطال؟ نعم، يوجد أسود ورمادي أيضاً. هل يوجد لون آخر من هذا البنطال؟ نعم، يوجد أسود ورمادي أيضاً. هل هذا القميص مصنوع من قطن؟ نعم، 100% مصنوع من القطن. هل هذا القميص مصنوع من قطن؟ نعم، 100% مصنوع من القطن. هل يوجد تخفيضات اليوم؟ نعم، يوجد خصم 20% على كل شيء. هل يوجد تخفيضات اليوم؟ نعم، يوجد خصم 20% على كل شيء. هل يمكنني إرجاع هذه القطعة؟ نعم، خلال 3 أيام مع الفاتورة. هل يمكنني إرجاع هذه القطعة؟ نعم، خلال 3 أيام مع الفاتورة. هل تقبلون الدفع بالبطاقة؟ نعم، نقبل بطاقات الائتمان والخصم. هل تقبلون الدفع بالبطاقة؟ نعم، نقبل بطاقات الائتمان والخصم. هل هذه المقاسات أوروبية أم أمريكية؟ هذه المقاسات أوروبية. هل هذه المقاسات أوروبية أم أمريكية؟ هذه المقاسات أوروبية. هل يوجد قسم للأطفال؟ نعم، قسم الأطفال في الطابق الثاني. هل يوجد قسم للأطفال؟ نعم، قسم الأطفال في الطابق الثاني. أين أجد الحليب؟ في قسم الألبان عند الممر الثالث. أين أجد الحليب؟ في قسم الألبان عند الممر الثالث. هل هذا المنتج طازج؟ نعم، وصل اليوم صباحاً. هل هذا المنتج طازج؟ نعم، وصل اليوم صباحاً. كم سعر الكيلو؟ الكيلو ب4 دنانير. كم سعر الكيلو؟ الكيلو ب4 دنانير. هل يوجد خصم على الجبن؟ نعم، عند شراء 2 تحصل على 1 مجاناً. هل يوجد خصم على الجبن؟ نعم، عند شراء 2 تحصل على 1 مجاناً. هل هذا مستورد أم محلي؟
هذا المنتج محلي الصنع. هل هذا مستورد أم محلي؟ هذا المنتج محلي الصنع. هل يمكنني الدفع بالبطاقة؟ نعم، الكاشير يقبل البطاقة. هل يمكنني الدفع بالبطاقة؟ نعم، الكاشير يقبل البطاقة. هل يوجد توصيل للمنزل؟ نعم، نقدم خدمة التوصيل داخل المدينة. هل يوجد توصيل للمنزل؟ نعم، نقدم خدمة التوصيل داخل المدينة. هل يمكنني استخدام كيس خاص بي؟ نعم، يمكنك استخدام كيسك الخاص، ونشجع على ذلك. هل يمكنني استخدام كيس خاص بي؟ نعم، يمكنك استخدام كيسك الخاص، ونشجع على ذلك. هل يوجد سلة؟ نعم، السلات والعربات عند المدخل. هل يوجد سلة؟ نعم، السلات والعربات عند المدخل. أين أجد منتجات الألبان؟ منتجات الألبان في قسم الألبان في الممر الثالث. أين أجد منتجات الألبان؟ منتجات الألبان في قسم الألبان في الممر الثالث. أريد هدية لصديقتي. ماذا تقترح؟ لدينا عطور ومجوهرات جميلة. هل تفضلين العطور؟ أريد هدية لصديقتي. ماذا تقترح؟ لدينا عطور ومجوهرات جميلة. هل تفضلين العطور؟ هل هذا أصلي أم تقليد؟ هذا تقليد ممتاز الجودة. هل هذا أصلي أم تقليد؟ هذا تقليد ممتاز الجودة. هل يمكنني الاستبدال إذا لم يعجبني المنتج؟ نعم، خلال أسبوع مع الإيصال. هل يمكنني الاستبدال إذا لم يعجبني المنتج؟ نعم، خلال أسبوع مع الإيصال. هل يمكنني الحجز والدفع لاحقاً؟ نعتذر، الدفع عند الحجز فقط. هل يمكنني الحجز والدفع لاحقاً؟ نعتذر، الدفع عند الحجز فقط. هل يمكنني التفاوض على السعر؟ نعم، السعر قابل للتفاوض إذا اشتريت أكثر من قطعة. هل يمكنني التفاوض على السعر؟ نعم، السعر قابل للتفاوض إذا اشتريت أكثر من قطعة. هل يمكن أن تعطيني سعراً أرخص؟ آخر سعر 20 ديناراً. هذا أرخص سعر. هل يمكن أن تعطيني سعراً أرخص؟ آخر سعر 20 ديناراً. هذا أرخص سعر. هل لديكم تغليف هدايا؟ نعم، التغليف مجاني. هل لديكم تغليف هدايا؟ نعم، التغليف مجاني. هل يوجد موقف سيارات قريب؟ نعم، يوجد موقف عام خلف السوق. هل يوجد موقف سيارات قريب؟ نعم، يوجد موقف عام خلف السوق. هل يوجد فرع آخر لهذا المحل؟ نعم، لدينا فرع آخر في وسط المدينة. هل يوجد فرع آخر لهذا المحل؟ نعم، لدينا فرع آخر في وسط المدينة. هل تفتحون أيام العطلة الرسمية؟ نعم، نفتح كل أيام الأسبوع، حتى في العطلة. هل تفتحون أيام العطلة الرسمية؟ نعم، نفتح كل أيام الأسبوع، حتى في العطلة. Hit like and subscribe to the Arabic Coach and join the journey of learning Arabic with clarity and confidence.